عسلامة، مرحبا بكم الناس الكل. Alors اليوم باش نصوروا البيجو 208 جديدة، donc حبينا نصوروا المرة هذه بدلوا شوية citadine. اليوم باش نصوروا البيجو 208 جديدة، ال finition très bien équipée، finition اللي فيها برشا option ات. Donc باش نحكيو على toutes les caractéristiques نتاعها، ايجابيات والسلبيات. قبل ما نبداو الفيديو، تنساش تعمل abonner لل chaîne YouTube وتابعنا في notre page Facebook et Instagram، وان شاء الله il y aura des nouveautés prochainement. Alors باش نحاول ما نطولش في الفيديو، باش نحاول نحكي فيسع فيسع هكايا باش الفيديو ما يطولش عليكم. Donc كيما قاعدين تشوفوا فيها من الاول، مكتوبة يعني nouvelle، يعني الجديده. Donc كيما قاعدين تشوفوا فيها من الاول، ال design نتاعها تبدل بالقدا. فما برشا وحدين اخرين، اما اخترت لكم لونها اصفر هكايا، محلاها تشعل مع الشمس هكايا. Donc شوفوا كيفاش ال phare، كيفاش جاي ال design نتاعو، ال calandre كيفاش chromé. À noter que ال version هذه bien équipée اللي فيها جميع معناتها المواصفات، تشوفوها من داخل. حتى الحق كنت باش نصورها في تونس، ما كتبش ربي مع جماعة بيجو، يعني ما تجاوبوش معنا. شوفوا من قدام كيفاش ال calandre chromé، كيفاش تشبه شويه، هي ترجع شوية للبيجو 205 شويه، حبوا يرجعها شويه. ال look تحسه ما عادش فرنساوي برشا، ال look تحسه ولا الماني شويه. هذه حكاية اللحظة حتى في الهيونداي ايفان جديده. شفتوا كيفاش من قدام مغزو، كيفاش الكتيبة 208 مكتوبة بالقدا محلاها. Donc هذه globalement من قدام المنظر تاعها جذاب مزيان وتحسنت بالقدا بالقدا par rapport على les concurrentes نتاعها. Donc لهنا نحكيو على les concurrentes نتاعها. مثال concurrente directe نتاعها هي لوبيل كورسا جديدة اللي جات لتونس زاده، تنصورها لكم ان شاء الله. حق في المنظر في ال design هذه خير، و les concurrentes الاخرين فورد فيستا، فولكس فاجن بولو، هيونداي ايفان. Donc هذوما الكل les concurrentes تاع الكرهبة هذيا، هي من فئة les citadines. Donc شوفوا على جنب العجالي ميشلان لهنا par 16. نحط لكم في commentaire في الفيديو العجالي تاع تونس قداش ال size نتاعهم وشنو النوع كان عرفت. شوفوا على جنب من هنا، شوفوا كان لاحظتوا معايا كيفاش فما الدخلة في الباب الثاني، شفتوها؟ هو الباب هذا مش مسكر، اما شفتوا كيفاش فما الدخلة في الباب الثاني؟ هاي حاجة كي sportive، قال شنو هي معناتها touche sportive محلاها. شفتوا على جنب ما فماش برشا خدمه، معناتها ما فماش برشا خدمة تاع تخلبيز وكل، لا فما لا chromage، لا فما لا les baguettes، لا حتى شيء، simple، تحسها المانية شوي. تو نشوفوا الكرهبة من تالي، شوفوا ديك ال version الحمراء معناتها اللون الاحمر، وهذه ال version الصفراء اللي قاعدين نصوروا فيها. شوفوا كيفاش les feux كيفاش معمولين en 3D، محلاها على الاخر. شوفوا كل ال ligne هذه تشبه شوية نتاع الهيونداي ايفان جديده، فيها ال radar de recul. Donc هذه globalement l'extérieur نتاعها. Donc طلعنا في l'intérieur نتاعها، هاك ما طولتش برشا، نحب فيسع فيسع الفيديو تصير خفيفه. شوفوا كيفاش لنا ال contre-porte، هذه ال version toutes options، ال contre-porte لنا مغلف، donc لازمها تكون مغلفه خاطر هذه version toutes options، اكيد راح تكون بلاستيك ال version العاديه. الحق ال design ماهوش خايب بالكل، منظم مريقل، بالرسمي نحسه الماني شوية، ما فيهوش تخلبيزات وكل، نظم منظم مريقل، اموره واضحه. haut-parleur من تالي bien sûr، rangement. نطلع من هنا، الكسوة ماهيش خايبة بالكل. بالنسبة للقاعدة فيها من تالي صغيرة شوية الحق. هو الكرسي هذا القدامي موخر بالقدا، الحق انا ركبتي تمس في الكرسي من تالي، و les espaces الفوق كما قاعدين تشوفوا فيهم باهيين، اما القاعدة تصغرونا شويه. هي شو هي ال version تاعها، هي ال catégorie نتاعها citadine، donc ماهيش موجهة عائلية برشا. في تونس صحيح ياخذوها العائلات على خاطر مشكلة السعر ومشكلة القدرة الشرائيه، اما نحكي لك هي كشكون destinée الكرهبة، destinée يا اما العائلة صغيرة بالكل نتاع عندكم ثلاثة افراد والا ال jeunes. Donc هي هذه شنو الكرهبة شكون destinée باش نفهمها. كما قلت لكم les concurrents تاعها البولو، البولو اكبر منها بشويه، نطور القاعدة الثانية، الفورد فيستا، الاوبيل كورسا concurrente directe نتاعها. والحقيقة توا نحكيو بالنسبة لي هذه خير من الاوبيل كورسا. تنصور لكم لوبيل كورسا ما فيهاش accoudoirs من تالي، trois repose-têtes صغارون هكاك، ماهيش خايبه، مقبوله. تحسنوا بالقدا الحق par rapport على ال version اللي قبل هذه. في ال version اللي قبل هذه الحق ما كانتش تعجبني، اما المرة هذه حسيتهم تحسنوا بالقدا، surtout في l'intérieur باش نكتشفوه من قدام. Alors بالنسبة لل intérieur من قدام كيما قاعدين نشوفوا، vraiment لهنا عجبتني على الاخر الفازة اللي عملوها. شوفوا كيفاش هنا اللون الاكحل تحسوا كل هكا، وبعد لهنا يولي خطوط احمر، معناتها يا انسان يا consommateur راني كرهبة sportive. Bon والله باهيه هي ماهيش خايبة. هنا هذوما كيما العادة نفس الوحدة خلاوها. شوفوا لهنا ال finition باهي على الاخر الحق، تلاهوا بالقدامي بالقدا. هو الاكثرية les concessionnaires شو يعملوا خاصة بالفئه تاع les citadines، يتلاهي لك بالقدامي، يقول لك خاطر هي انا شكون destinée، نجم يسوقها واحد شباب، نجم يسوقها عائلة صغيره، donc التلاني ما يتلاهوش بيه بالكل. Donc هكا علاش معناتها احنا في التالي حق ما لقينا حتى شيء، لا accoudoirs، rangement صغرون، ما فماش حتى USB من تالي. شفتوا كيفاش معناتها ال destination تحكم، كرهبة لشكون destinée تحكم. كي جات كرهبة عائلية اكيد راهو فما accoudoir تالاني، اكيد راهو فما deux USB، راهو فما aérateur، مثال كيما بيجو 308 كيما 508 هكاك. معناتها هي الكرهبة لشكون destinée هما غادي زاد بعد السعر يحكم زاد، كان شي يحطوا لك l'option ات هذوما باش تجي غالية وانت اللي ما تشريهاش، هما يخمموها هكاك. شوفوا لهنا توا ال volant، هال volant الصغرون هذايا ال fameux، le fameux volant هذا الصغرون اللي يغطي لك. اغزر كيف انا هكا، هذه ال position نتاعك نتاع القاعده، اغزر كيفاش يغطي لك les instrumentations من غادي و les compteurs وال compteur، اما مزيان على الاخر على الاخر. بالرسمي ظهر لي هذا احسن volant تاع citadine موجود. شوفوا كلمة بيجو كيفاش signature بيجو على جنب، bien sûr عندنا تاع. التليفون وكل، وعلى جنب الاخر عندنا نتاع البلوتوث وتزيد وتنقص. donc فماش شكل الحاجات اللي باش تلهي بالسياقه نتاعك. donc juste هذوما تاع ال multimédia. شوفوا شو اسمه هو ال black edition، معناتها لوني الاكحل، كيفاش نسيت اسمه. بالطبيعة عندنا les palettes. donc علاش عندنا les palettes؟ على خاطر عندنا boîte vitesses كيما قاعدين تشوفوا فيها توا. عندنا من اللوطه هذه معروفة عاد عند بيجو، ما تنحيهاش، شفتوها؟ هذه نتاع ال régulateur وال limiteur de vitesse. donc هكا علاش ما حطوهمش هما هوني لهنا، تلاهوا بال multimédia. حاجتك في حاجة هاكا هاكا وتزيد بال palette من هنا. donc شفتوا كيفاش تحب تبو الكرهبه تكون sportive. هكا علاش حكيت لكم انا على التوجه تاع الكرهبه وين. donc هذوما les touches تاع البيانو، محلاهم على الاخر، زاده يستعملوا فيهم برشا بيجو ستروين. حتى من ناحية ال qualité ماهمش خايبين، حتى من الملمس تحسها معناتها معموله. شوفوا كيفاش ال touche هذه خليو هكا. الحقيقة فما حاجة كي درا كيفاش هكا، درا كيفاش تحسها غريبة شويه، واللي هي ال positionnement تاع l'écran كيما قاعدين تشوفوا فيه. شفتوا كيفاش جاي مقدم هكا؟ شوفوا كيفاش معناتها تحسها. شفتوا احنا كي نقدروا لها من الجهة هذه، تحسها اللي à partir من l'écran كله موجه لل conducteur، فهمت؟ معناتها يا passager ما عندك حتى دخل. شوفوا ال finition تاع ال contre-porte، تبع من ال contre-porte تاع ال passager و tableau de bord كامل. شفتوا لهنا كيفاش يتبدل اللون، tableau de bord كامل وتوصل حتى فوق ال volant وتمشي للباب الاخر. يعني عندنا i-Cockpit 3D كما قاعدين تشوفوا فيه. هو en fait فما كل l'écran كي يعكس هكا باش يعطيك ال touche تاع ال i-Cockpit. هو ال qualité نتاعو ما نعرفش est-ce que les clients اللي خداو هكا i-Cockpit satisfaits بال qualité نتاعو بعد سنين ولا. normalement تصل عليها الحكاية هذه، نسالكم عليها، كان لقيت نكتب لكم على ال page فيسبوك. شوفوا كيفاش لهني les aérateurs من غادي كيفاش معمولين، vraiment معناتها بالرسمي نحسها كرهبه المانيه. والله معناتها كي تقارنها بالبيجو 208 اللي قبلها، لا، un changement، un véritable changement، donc تغيير جذري. شوفوا ال finition تاع الكسوة باهيه، sachant que نعاود نذكركم هذه version bien équipée. donc لهنا نلقاو ال surpiqûre بالاحمر، نفسك الاحمر تلقاه في ال contre-porte. شفتوا كيفاش la touche sportive ديما. يعني عندنا USB، شو كيف يعلقوه هوني؟ الحق ما فهمتش عليه حطوه هوني، هو حطوه ال passager ظاهره، ما درا كيفاش هكايا، نظهر لي درا كيفاش. يعني عندك un rangement وعندك un rangement تحته زاد هكا، شفتوا؟ deux étages. عندنا لهنا ال boîte vitesses، محلاه هكا، محلاه مش خايب بالكل، صغرون هكا فينو. نهبطوا هوني، الحق كل شيء بالاكحل. عندنا ال frein à main، قال لك يا ولدي حط حط اللي يجي، حط لي. عندنا القدم هاك même pas une touche chromée لنا، فماش هاك ال chromage هذاك ما فماش لنا، كل شيء بالاكحل. حط كعبة 12 فولت، هذيا ديما يحطها هكا. حط له deux porte-gobelets وانسى l'accoudoir، تقول لك ميسالش ما غير accoudoir، خليه يركز بالكدا. donc من الفوق كيما كراهب بيجو الكل، ال plafonnière كيفاش لهنا، هذيا نتاع السبته كل. لهنا normalement عندنا اي اكيد معناتها normalement هيك كيما قاعدين تشوفوا عندنا ال miroir de courtoisie. الحق ملمسها بالرسمي يابسه، بالرسمي معناتها احنا نسمعوا كرهبه فرنساويه نقولوا لا تلقاها هذه طري، لا لا، بالرسمي يابسة بالكدا. معناتها انت حتى كي تهبطها ماهيش شكل خفيفة باش تطوعك فيسا، لازمك انت تعمل effort. لهنا الميكرو كي انت تتكلم، ولهنا عندنا زاد miroir de courtoisie، ولهنا عندك تحط كارت ولا ورقة صغيرة هاك. miroir de courtoisie ما غير lumière. bon، كنا نجم نحطوا petite lumière، توا ولا يحطوا فيها في les citadines، في البولو مثال موجوده، اما ما يسالش. يعني عندنا un tweeter. هذا معناتها presque الكل بالنسبة للكرهبه ال 208 الجديده. الحق الكرهبه ماهيش خايبة بالكل، معناتها انت تتخمم انك تاخذ une citadine، تنجم تكون l'un des bons choix. يبقى توا السؤال les versions اللي موجودين في تونس. donc احنا في تونس الكرهبه ماهيش رخيصة الحق، عندنا des versions، نحط لكم les versions اللي عندنا في تونس الكل. côté sécurité ماهيش الافضل، اما côté concurrence انا نشوفها نجم تنافس شوية البولو جديده، معناتها البولو. هي انا الحقيقة كنت باش نصور لكم، نحكي لكم، كنت باش نصور لكم البولو جديدة قبل هذه، juste في نفس النهار مشيت لدار الفولكسواجن، مشيت لدار الفولكسواجن الكبيره، الكرهبه تكون موجوده. et avec ça لقيت انه الكرهبه ماهيش موجودة في ال showroom، تباعت. donc قلت لازمني نصور لكم حاجة citadine، وانا في مخي كي تو لازمني نصور citadine. donc جينا للبيجو 208 مادامني ما صورتهاش في تونس. donc الفيديو هذا مصور في اخر 2021، اخر جمعه، وباش يهبط في اول جمعه 2022 ان شاء الله، ولا ثاني جمعه au maximum. donc الحقيقة كما قاعدين تشوفوا فيا ما طولتش. علاش ما طولتش؟ على خاطر انا كي نطول نسرح، والله نسرح وننسى روحي، عادي فيديو تولي فيديو نتاع كرهبه ما حكيتش شكلي برشا برشا، ونلقى روحي 20 دقيقة minimum. donc قلت خفافي خف عليك باش انت حتى تكمل الفيديو للاخر. اعطيوني رايكم في الفيديو وقولوا لي شنو الكرهبه تحبوا نصوروها لكم مرة اخرى. ان شاء الله ناوي نصور البولو جديده. انا الكرهبه هذيك كي تقول لي تو شنو هي ال citadine اللي نختارها، نقول لك البولو ال facelift جديده. التو جات تونس، اما قريبا باش تجي لتونس. نحب نصور الكرهبه هذيك الحق، وانتم قولوا لي شنو هي اقتراحاتكم. بالنسبة لل concurrente الاخرى ال Clio، Clio 5 زاد ان شاء الله نصوروها. على فكرة قريب تجي لتونس، donc حسب ما سمعت first semester، اول semestre في السداسيه الاولى نتاع 2022 déjà معناتها confirmé و that's it. معناتها هذه هي بالنسبة ل les concurrentes تاع الكرهبه. بالنسبة لل sécurité كما قلت لكم ماهيش هي الكل. وهذا هو. donc مادام كملنا الفيديو، ان شاء الله يكون عجبك الفيديو، ان شاء الله تكون استفدت. ما تنساش تعمل abonner لل chaîne YouTube، واذا عندك اي سؤال مرحبا بيك. وتنجم تكلمني على ال page Facebook ولا ال page Instagram ولا حتى على LinkedIn ولا حتى على الواتساب. donc الواتساب نحط لك numéro واتساب only بالواتساب، اذا بالتليفون s'il te plaît. donc تو نقول لكم بسلامه. Auto Passion، la passion notre moteur.